السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. الوصفة ديال اليوم إن شاء الله غتكون سيجار بالخضار بنكهة آسيوية. غنشارك معكم أيضا طريقة التفريز أو الاحتفاظ بهاد السيجار هادو في المجمد. المكون الأساسي ديال هاد السيجار هي الخضار. كيف ما تشوفوا غنستعمل واحد الكمية كبيرة ديال الخضار. الاستعمال اللحوم كيبقى اختياري، ممكن تستعملوها أو تستغناو عليها. غنحتاجو واحد الحبة ديال البصل مقطعة شرائح، 5 ديال الفصوص ديال الثوم، واحد القطعة ديال السكينجبير الطري، البورو أنا استعملت هنا واحد زلافة صغيرة، ممكن تستعملوا البصل الأخضر أو بصلة الخضارية، 2 حبات ديال الجزر أو خيزو، واحد الكمية ديال الفطر تقريبا واحد 4 كيلو، 4 حبة ديال الكرنب مقطعة هكذا شرائح، حبة ديال الفلفل الأحمر ونصف حبة من الفلفل الأخضر الحلو. بالنسبة للبصل ممكن تكتروا تنقصوا كيبقى لكم هذا راجع ليكم نتوما. غنستعمل واحد 100 غرام ديال الكفتة و100 غرام ديال اللحم ديال الدجاج. كيف ما قلت كيبقى اختياري 100%، ممكن تستعملوا الكفتة فقط أو الدجاج فقط أو تستغنوا عليهم يعني تماما أو تستعملوهم بجوج. غنحتاجو صلصة المحار، غنحاول نكتب لكم هاد الأسماء ديال هاد الصلصات هنا في الشاشة في الفيديو باش الناس اللي سولوني عليهم في آخر مرة. صلصة ديال الهويسن صوص وأيضا صلصة ديال الصوجة. غنحتاجو الورق ديال سبرينغ رول اللي هو هذا. طبعا ممكن تستعملوا الورق ديال البسطيلة. الناس اللي سولوني على هاد سبرينغ رول في الفيديو اللي فات، شريته انا من لو كونفري الكبير، المغازا الكبير كاين في البلاصة كيبيعوا فيها الباط فويتي المجمد ماشي الثلاجة. كاين حتى هاد النوع هذا نفس النوعية، يعني فحال فحال هما في الداخل غير الاسم مختلف. نبداو بسم الله في تحضير الوصفة ديالنا. اول حاجه بالنسبه للناس اللي الا كنتو غتستعملوا اللحم، غنحك واحد الحبه ديال الثوم على الكفته وحبه ديال الثوم على الدجاج. غنحك شويه ديال السكينجبير او الزنجبيل الطري، مقدار ربع ملعقه صغيره في كل من الكفته والدجاج. غنزيد تقريبا ملعقه صغيره من صلصه الصوجه، نصف ملعقة من صلصة المحار، وأيضا نصف ملعقة من صلصة الهويسن صوص. هاد الصلصات هادو كيتباعو في المغرب، كاينين في المحلات التجارية الكبرى، الثمن ديالهم ماشي غالي، تقريبا واحد 20 درهم، يعني كيبقاو مدة طويلة. كنخلطوا هاد المقادير هادي جيدا، الكفتة وأيضا الدجاج. استعمال اللحوم كيف ما قلت كيبقى اختيار 100%. هاد السيجار هادو كيجيو لذاذ بدون استعمال اللحوم. انا بغيت غير كانت عندي هاد الكفتة هادي وهاد الدجاج، فقررت انني نضيفهم، كيضيفوا واحد الطعم واحد القيمة غذائية. نبداو في الطياب ديال الخضار في واحد المقله، عفوا نبداو في الطياب ديال اللحم هو الاول. في واحد المقله كبيره غنضيفوا مقدار 2 معالق كبار ديال الزيت نباتيه، وغنضيفوا اللحم. العافيه تكون مجهده، ما بغيناش هاد اللحم هذا يطلق الماء ديالو، بغيناه يطيب ويبقى محافظ على الطراوه ديالو، فالعافيه تكون مجهده. نبقاو نقلبوا ونهرسوا هاد اللحم هذا حتى يطيب، نحيدوه في نفس المقله. غنضيفوا الدجاج، العافيه كيف ما قلت تكون مرتفعه، ونبقاو نقلبوا هاد القطع ديال الدجاج حتى تطيب وتحمر. غادي نحيدو هاد اللحم وهاد الدجاج وغنحتفظوا بهم جانبا. في نفس المقله غنضيفوا واحد 2 معالق ديال الزيت النباتي. غنحكو الثوم، داكشي اللي تبقى لنا ديال الثومه، وايضا السكينجبير والثومه، وغنضيف ايضا شويه ديال السودانيه او الفلفل الحار باش نكهو هاد الخضر هادي. بالنسبة للسكينجبير والثومة يعني معروفين، هاد العناصر هادو معروفين بزاف في المطبخ الآسيوي، كيستعملوهم بكثرة.
غنضيف البورو، أنا استعملت البورو لأن ما عنديش البصل الأخضر. إلا توفر عندكم البصل الأخضر الطري أو البصلة الخضارية ممكن تستعملوها كتجي أحسن. غنضيف أيضًا البصل كيف ما قلت لكم، البصل الأحمر أو البصلة الحمرا اللي كتباع عندنا في المغرب يعني موجودة أحسن، أنا الطعم ديالها أحسن كيتواتى مزيان مع هاد الوصفات هادو. غادي نقليو هاد المقادير هادي جيدًا. العافية خصها تكون مجهدة، وضروري ما نبقاو نسمعوا هاد الصوت هذا اللي كتسمعوه هنايا. ما خصنا هاد الخضر هادي ما تطلقش الماء ديالها، تبقى هكذا كريسبي كيف ما كنقولوا. غنضيفوا الجزر وحنا كنحركو، ما نوقفوش من التحراك باش ما يتحرقش أول حاجة ويطيب داكشي، يعني كلشي العناصر كاملة طيب. غنضيف الفلفل الأحمر والفلفل الأخضر وأنا كنحرك. هذاك الصوت اللي كنسمعو المقلة، يعني الصوت بأن داكشي باقي كيتقلى، ضروري ما نسمعوه في الوقت كامل وحنا كنطيبوا هاد الخضر هادي، ما خصناش تطلق الماء ديالها وتلوى. غنضيفو الكرومب وحنا كنحركو ما نتوقفوش من التحراك. غنضيفو الفطر. الكمية ديال الخضر ممكن تزيدو ممكن تنقصو، كتبقى على حسب الرغبة ديالكم، على حسب شنو كيعجبكم وأيضا شنو متوفر عندكم. غنضيف شوية ديال الملحة وشوية ديال الفلفل الأسود ماشي بزاف، لأن الصلصات اللي غادي نستعملو هما مالحين. غنضيف تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال صلصة الصوجا، 2 معالق ديال صلصة المحار، وأيضًا واحد الملعقة كبيرة ديال الهويسن صوص. هاد الهويسن صوص عاملاه هي كيف ما قلت بحال الباربيكيو، صلصة ديال الباربيكيو الآسيوية. كنحركو هاد المقادير هادي جيدًا حتى كنتأكدو أنها هاد الصلصات هادو يعني اندمجوا مع الخضر جيدًا وتبلوهم مزيان. آخر حاجة غادي نضيفوها ما ذكرتهاش في المقادير في الأول لأنها كتبقى طبعًا اختيارية، هي هاد النبات هذا ديال الصوجا اللي غيبان لكم، متوفر وكاين في المغرب، كاين كيتباع طري وأيضًا كيتباع في مُعلب. من الأحسن أننا نستعملوه طري، إلا ما لقيناش ماشي ضروري. كنوضعوه هو الأخير، كنطفيو العافية وكنبقاو نقلبو حتى كيندمج جيدًا مع باقي الخضر وصافي غادي نطفيو العافية. كيف ما قلت الخضر ضروري ما خصها تبقى كريسبي، وديما نسمعوا هاد الصوت هذا من الأول إلى الأخير. العافية خصها تكون مجهدة وحنا كنطيبوا هاد الخضر هادي. غنضيفوا هاد الخضر على الخليط ديال الدجاج والكفتة اللي طيبناهم هما الأولين إلا كنا نستعملوهم. غنمزجوا جيدًا هاد العناصر هادي مع بعضها البعض. وغنخليوهم حتى تبرد هاد الحشوة جيدًا قبل ما نبداو نصاوبوا الصِّغار ديالنا. هنايا غنخلّط نصف كوب ديال الدقيق الأبيض مع نصف كوب ديال الماء البارد، غادي نخلطهم جيدًا. هاد الخليط هذا غنستعملوه باش نلصقوا الورقة أو الصِّغار ديالنا باش ما يتحلش أثناء القلي. الخليط خصو يكون شوية مطلوق ولكن ماشي بزاف. العجينة ديال الصِّغار أو الورقة عفوًا ديال الصِّغار ماشي حساسة بزاف بحال العجينة ديال الفيلو، يعني ماشي ضروري أننا نحتفظ بها وسط واحد المنديل، ولكن هذا ما كيعنيش أننا نخليوها مدة طويلة خارج البلاستيك لأنها غادي تنشف وما تبقاش صالحة للاستعمال. نجبدو فقط واحد الكمية، يعني واحد 6 ديال الورقات والباقي نوضعوه في الكيس بلاستيكي باش ما ينشفش حتى نكملو هادوك الورقات اللي جبدناهم، من بعد نجبدو ورقات آخرين. نبداو في لف الصِّغار ديالنا، كنوضعوا الورقة على شكل معين وكنبداو في اللف على هاد الطريقة هادي. ما كندهنوش الورق أو الورقة ديالنا ديال الصِّغار بأي حاجة لأننا غادي نقليوها. إلا كنا غنطيبوها في الفران ضروري ما ندهنوها بشوية ديال الخليط ديال الزيت والزبدة. بالنسبة للحجم أو الكمية ديال الحشوة كيبقى لكم نتوما الاختيار على حسب شنو. أنا هاد الصِّغار هادو ما يعني غنحضرهم هكذا للعشا.
فغنعملهم شوية كبار. إلا كنتو غتعملوهم لرمضان من الأفضل أنكم تعملوهم صغار، ما تكتروش الحشوة، لأن حنا عارفين رمضان كنوجدو بزاف ديال الأطباق وديال الشهيوات، فما بغيناش داك الشي كتير اللي يكهم، غير شي حاجة صغيرة. بالنسبة للاحتفاظ بهاد السيجار هادو في المجمد، كنقبض واحد الكيس بلاستيكي كنوضعو فوق واحد الصينية، ديك الصينية ضروري ما نكونو متأكدين أنها كتدخل في المجمد، ما تكونش كبيرة بزاف، وغنستف هاد السيجار هادو فوق الكيس البلاستيكي. أيضًا نقطة مهمة، ما يكونوش ملاصقين مع بعضياتهم، إلا كانوا ملاصقين مع بعضياتهم يقدروا يلصقوا، ومن نبغيو نحيدوهم تقطع العجينة. كنغطيو الكمية الطبقة الأولى بكيس بلاستيكي، هادوك الأكياس هما نيت ملي غيجمد مزيان هاد السيجار هذا هما نيت غادي نستعملهم، غنجمع فيهم هاد السيجار هذا. فغنكمل هاد العملية هادي، غنستف الكمية اللي بغيت ندخلها للمجمد، الباقي غادي نطيبو يعني غنوجدو اليوم على العشاء. غنوضعوه في المجمد فحال هكذا حتى ييبس مزيان، ومن بعد غنجمعوه في هادوك الأكياس البلاستيكية ونحتفظ به إلى حين ما نبغي نحتاجو. منين نبغي نحتاجو مباشرة من المجمد نجبدو ونوضعوه في واحد الزيت تكون ساخنة، الزيت تكون ساخنة منين نوضع السيجار فيها، نقص شوية باش ما يتخطفش ويطيب من برا وتبقى هاديك الورقة من الداخل ما طيباش مزيان. كنبقى نقلّبو حتى كيتحمّر مزيان، ملي كيطيب كنوضعوه هكدا في واحد الزلافة من الأحسن واقف فوق الورق ديال المطبخ، يعني الورق النشاف باش هداك الزيت اللي كيكون زايد كلّه كيهبط. غنحضّروا واحد الصلصة سريعة جدًا نقدموها مع هاد السيجار هذا. عندي هنايا المربى ديال المشماش، أنا غنعمل واحد الكمية كبيرة، 4 ديال المعالق كبار ديال المربى ديال المشماش، ممكن تحضروا نصف الكمية فقط. غنستعمل هاد الصلصة هذه هي اللي الworcestershire sauce، ممكن تستعملوا صلصة ديال الصوجا. غنستعمل 2 معالق كبار، وأيضًا غنضيف 2 معالق ديال الخل ديال التفاح. وغادي نحرك هاد المقادير هادي جيدا مع بعضها البعض حتى تندمج. من الأحسن استعمال مربى المشماش اللي ما فيهش الطروفة ديال المشماش، يعني يكون مطحون. إلا بان لكم ثقيل ممكن تضيفوا شوية ديال الماء تخففوا به هاد الخليط هذا. وكنقدموا السيجار ديالنا مع الصلصة، كيجي لذيذ بزاف، وكيف ما شفنا ماشي شي مقادير كتيرة، كيخرج واحد الكمية كبيرة. أنا عملت هاد السيجار هادو كبار، الحجم ديالهم كبار، وخرج لي تقريبا واحد 30 حبة. على ما عقلت يقدر يكون أكتر من 30، إلا عملناهم صغار ممكن يخرجوا لكم كمية أكبر مني. كيجيو لذاذ واقتصاديين، يعني ممكن نستغناو على اللحم إلا ما بغيناش نستعملوه. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه. كنقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.